الناس اللي بعثت لي la vidéo، les frères، les sœurs، نقول لكم merci beaucoup. راهي وصلتني la vidéo، راني سمعتها. Pour l'instant ما عنديش الوقت باش انا ça y est ما غاديش نزيد ندير عليها des vidéos، خاطرش السيد بعيد بزاف. انا كنت حاسب بلي السيد فيه الضوء. Généralement الناس اللي رد عليهم، والله لا كنت حاسب باللي فيه الضوء، يعني ما كنتش حاسب باللي الاخلاق تاعه كاع السيد كاع في الظلمه. يعني على بالي باللي يكذب ولا يدلس، بصح كنت حاسب باللي au moins في هذه ماشي كاع à ce point. ما نقولكش مستوى تاع اطفال، ولكن حاشا، لان بنتي عندها 7 ans ما ديرش كيما هاك. بالك ندير تعليق ماشي رد، خاطرش ما عندي ما نرد. راه السيد باين بلي هذاك ما حلبت، يعني ما les gens كيما هاك ما نردش عليهم. فبالك ندير commentaire d'ici une semaine، خاطرش راني مع الوالدات تاعي، ما راش عندي الوقت. D'ici une semaine ان شاء الله ندير commentaire. و c'est pas la peine الناس اللي عندهم contact تاعي، c'est pas la peine يزيدوا يبعثوا لي، خاطرش راهي وصلتني وكنت سمعتها و يعني شبا نقول لك، يعني لا راه يسمع فيا هاد السيد، نقول له راك زعما خيب ظني فيك، راك انا شوية بعيد، كنت حاسبك شوية بعيد، ساعة راك بزاف صديقي. المهم كاش d'ici une semaine ان شاء الله. هذا ما كان، شكرا لكم، ميرسي.